مشروع الأحلام كيبدا من أرض عندها الإمكانيات، وأرض اليوم عندها كل الشروط باش تولي مشروع سياحي ناجح أو إقامة سكنية راقية. مساحة متوازنة، موقع هادئ، فيها الماء والضوء والطريق جات على الطريق. فرص بحال هادي ما كتجيش كل نهار، خصوصا بهذا الثمن كيحرك أي مستثمر جاد. السلام عليكم متتبعينا الكرام، كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. قبل ما نبداو نذكركم مشاهدينا الكرام ديروا abonner للقناة و j'aime الفيديو وتعليق زوين باش يبقى يوصلكم الجديد ديالنا. ونبداو. الارض اللي عندنا مشاهدينا الكرام كما كتشوفوا ما شاء الله، الارض مسطحة وفلاحية، المساحة ديالها 1 هكتار و7 ديال الخدامة و83 متر مربع، اي 17083 متر مربع، صالحه لبناء الفيلا او فيرما او شي منتجع سياحي. تجهيزات كلشي متوفر الحمد لله. الطريق جات حدا الطريق، كاين الضوء كاين الماء كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام. الأرض تبارك الله مسطحة، الوضعية القانونية ديالها عندها المحافظة. كيقول مولاها مشاهدينا الكرام اللي بغى الأرض كاملة هي هذه اللي كتشوفوها على اليسار ديال الفيديو، اللي بغاها كاملة قلنا فيها 17083 متر، الثمن ديالها 80 مليون للهكتار، واللي بغى غير واحد القطعة منها فيها 6405 بوحدها مرحبا حتى هي غيبيعها، الثمن ديالها 52 مليون ديال هاد القطعة الأخيرة ديال 6400 متر. الموقع ديالها جات بين مديونة وجمعة الرياح، خارجة على الطريق الوحدة 150 متر على الطريق الوطنية، طريق الوحدة، وعندها الطريق ديالها هي كما كتشوفوا اللي غادي حداها كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام. هي هذه شادة على الطريق، موقع استراتيجي بامتياز. الرقم ديال مولاها مشاهدينا الكرام للمزيد من المعلومات 07 24 33 49 17، 07 24 33 49 17. اللي مهتم يتصل بهذا السيد هذا وغادي يشد المعلومات اكثر، والله يجيب التيسير والله يسخر للجميع. السلام عليكم ورحمة الله.